شو اسولف وانت سالفتي؟ الله. يا اهلا وسهلا، طبعا هواي مشتاق لكم. زين اليوم ال vlog شنو؟ بالبصرة. والله العظيم اليوم بصرتنا الحبيبة. ال vlog راح يكون به هواي سوالف، فخليكم ويا ال vlog. مو بس تحرق حرق تصمت. زين يا الله. طبعا قعدنا حتى نشغل السيارة بما الولد ينزلون. التعب واضح علينا، ما نايمين هواي، كلش منتهين والله، حرفيا كلش تعبانين، بس نسوي نجاد احنا والله كلش نجاد. طبعا اليوم هواي سوالف، هواي تشوفون، هواي ضحك، هواي لان المجموعة طالعين وياهم. زين هلا لك، هلا هلا بيك، هلا علاوي. يلا علاوي تعال ان شاء الله طلع لكم اليوم vlog حلو. زين عندك سبراي؟ اي اليوم ان شاء الله نطلع لكم فد شيء حلو، نسولف نضحك، لان مجموعتنا كلش حلوة طالعه ويانا، استاذ علي، على حسون، سجاد ومصطفى، فمجموعه بس ضحك. يعني جبنا طريق حرام ما مصوركم، بس تعبانين ميتين من التعب، جبناه بس ضحك. زين اليوم ان شاء الله ناخذكم كم جولة ولقطات على هاي السوالف، نشوف اجواء هنا البصرة صايرة. ال vlog الثاني عندنا اللعبة مال العراق، زين فراح تتونسون كلش هواية. ليش تتونسون؟ لان وياي والله العظيم راح اونسكم والله العظيم. هسه شو نسوي؟ انتظر استاذ علي والوليد يكملون، زين لان تعرفون انتم شو سوار على سوار، فانا شو اسوي؟ بس اغسله واطلع. والله هذا ابو شعر ال curly هيك مرتاح. زين بس اغسله واطلع. الحمد لله والشكر وصلنا بخير وسلامه، بس ما اسولف لكم على الحر، هنا الحر كارثة. هو احنا ببغداد وحاره، فطبيعي بالبصرة تكون كلش حارة، فكلش طبيعي. طبعا ال vlog ما يحلى وين الا ويا من. تعال اشوفكم هاي الشخصية اللي مستحيل واحد ما يعرفها. تعال تعال. اهلين. هلا. هلا بيك. لك هلا. اليوم بالبصرة. وين؟ البصرة. عمي البصرة نورت بالي. عمي طلع علاوي بصراوي. كل مكان تروح عنده يعرف، ما عنده. والله صدق كل مكان عنده عرف. شوف ال vlog اليوم طويل كأنه، كلش طويل والله العظيم. طبعا علي تعرفونه ايش قد يتاخر، والله العظيم تعرفونه اكثر واحد يتاخر. زين احنا باحنا متفقين نطلع من البصرة الساعة 2، طلعنا بال4، تخيلوا والله العظيم. فاكثر واحد يتاخر استاذ علي، ما اعرف هاي يمكن وراثه عندهم التاخير، ما ادري، العائلة كلها تتاخر. عيني علاوي حبيبي. والله خلينا نشوف الناس متابعين. اوف كانك شاب. هذا سجاد فرحان. تعال سجاد، تعال تعال اطلع بال vlog. اهلا، سلم على المتابعين. هاي متابعين. وقلبي طار من زوره يا دكتورة، احنا والفوره حبيبنا والموره، وقلبي طار من زوره يا دكتورة، يا لا يا لا. اوه طبينا واخيرا للمول. زين بعد موافقات عديدة يلا خلينا طبينا الثامن. شوف شوف شوف. نق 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 نق. شوف شوف شوفون هاي الشخصية جاي تمشي هسه. زين يستحي من الكاميرا. نقول له ما نقول له ما وقتنا بالتبديله. اقول لك هاي الكاميرا ضد الماء؟ لا لا تعطي بالماء اتوقع. والله مجرد. انت اذا رايح مكان محترم لازم بشير. اي لا لا طبعا طبعا. هو الاستاذ ما بشير. يعني انت تخيل واحد يروح على ما رايح المول، شو يسوي؟ والله راح ادرس. هاي الشباب هنا، وينكم احد بالمول؟ والله ما ادري. هنيالنا بيك. هنيالنا بيك. المعهد موجود بالمول. زين، المعهد موجود بالمول تايم سكوير. فحاليا ندور على المعهد بس ما ادري وينه. والله العظيم ما اعرف وين، والله اللي يستر. بس شوفوا هاي الشخصيات اللي وياي، باعوا لهم. شوف شوف شوف، هذا لابس قاط ما اعرف وين رايح. شوف نق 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 نق. هو مصطفى ما حتى الكاميرا ما يدخل لي يمه، تعبان، جاب حياته بس تعبان. ابو امير سوي تحياتنا للمتابعين فدوه لامرك. بس بدنا ندور على المعهد ما اعرف وينه. في شبابنا اهل البصرة، المعهد وين؟ المعهد وين؟ والله العظيم المعهد وين؟ يلا خلينا نلقى المعهد ونرجع لكم. اول شيء قبل لا نبدا بكل شيء، ان شاء الله يفوز المنتخب على مستوى جيتنا للبصره يعني. المهم انا مو اول مرة اجي البصرة، جاي كل شغل البصرة يعني من الناس. معلومة صغيرة لكم، يعني هو هذا الالكتروني، هذا الالكتروني شنو فائدته؟ ترى عنده عده فوائد، وهوايه ناس ما تعرف انه شنو الفوائد بالالكتروني. استاذ انا اسخت، انا ما ابغى على المحاضرة زين، انا اقول شنو الفوائد. اول فائدة بالتدريس الالكتروني انه ايش وقت ما اريد اقدر اعيد المحاضرة. هاي اول شغله. شو وقت ما اريد اقدر اعيد المحاضرة. اثنين، الاستاذ دائما يكون ملتزم بالالكتروني، اكثر الاساتذة طبعا انا ما اريد اعمم على الكل. ليش؟ لانه تصوير المحاضرة ضروري للاستاذ. الفصل الرابع 10، الفصل الخامس 15 درجه، الفصل السادس 15 الى 20، السابع 15 الى 20، الثامن كذلك، والتاسع 10 درجات. بعد الثقل اول ثلاث افصل. يعني مثلا هسه انا بمحاضراتي مثلا الفصل، طبعا هسه حاليا الاستاذ علي ياخذ محاضرة مثل ما شوفناكم من اللقطات. زين، فدي ياخذ محاضرة حاليا. بعد عندنا البنات شنو ميتين من الجوع، والله العظيم ميتين من الجوع. وداعة ابو امير ميتين من الجوع، ميتين من الجوع. لا تعال بس تعال، ميتين من الجوع ولا لا؟ لا والله. اوقف سولف سولف ابو امورك. والله لا جوعانين ولا ابد، الساعة 10 الصبح اكلنا كيلو قمر. جوع كيلو وصار بعدها نمنا. والله العظيم كارثة ورا الجيمر. انتهينا، بس شنو مو جيمر عالمي. بس شنو خلينا ناخذ لنا rest شوي وندخل الاستاذ علي نرجع نكمل التصوير. فشبابنا يعني بالايام الجاية زين، اقترحوا لنا الفلوقات شنو تردونها. زين، تردون تعديات، كل شيء اصور لكم. انا ما عندي شيء رجال، ما عندي شيء، اهم شيء التصوير. حاليا كاميرا قبالي واطلع اصور. زين والحمد لله. بدنا نشوف الاعداد بالالكترون وبالمحافظات يوم عن يوم بدها تزيد. حاليا وصل تقريبا 4000 لو 3000 بالالكترون بداية موسم. بعد يعني بعد نطول مجال استاذ علي، لا يعني هو معروف استاذ علي كل موسم ينهي الالكتروني مالته ب 20,000. فالحمد لله الاعداد تزيد يوم عن يوم، الناس يعني يصير قبول على الالكتروني بشكل اوسع. زين، فالدراسه الالكترونية جاي اشوفها جاي تتحسن للافضل. زين، والاساتذه ما شاء الله ما جاي يقصرون من ناحية التدريس بالالكتروني. وهذا سجاد خبصها والله العظيم، سجاد خبصها. بوسه بوسه، طبعا هاي البوسه هاي البوسه لكم. هلا شبابنا، تعالوا تعالوا. اسمه زين، استاذ علي ياخذ هناك ذيك المحاضرة، ذيك القاعة. زين، وانا هنا نصور. فيلا شبابنا، كافي كافي، مو تعودتوا على التصوير. يلا ابدوا سولف. ويانا الاستاذ علي السوداني. استاذ علي، السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي، اهلا وسهلا. استاذ علي، شلون شفت الاجواء والكادر التدريسي هنا بالبصرة؟ هي البصرة حلوه، يعني الامانة البصرة حلوه، وانا كلش احب البصره، وهاي الوجوه الطيبة اللي موجودة هنا بالبصرة تخليك تحب البصرة هوايه. الله يسلمك. شكرا جزيلا استاذ علي حبيبي. استاذ علي حسون، بما ان انت نسخه ثانية من مراد علمدار، شنو رايك بالبصرة؟ والله البصرة حلوة بصراحة، وحلوه بناسها وعندهم ريوق طيب. انت شنو مش في قفلت على القمر؟ ايش عجب؟ مصطفى ايش علي؟ ايش عجب؟ استاذ مصطفى، انت مو قلت انا ما اكل قمر؟ لا بالعكس، قلت لك اكل قمر وبعد ما راح اتغدى ولا اتعشى. هو هسه جاي يتغدى. وين الغداء؟ طبعا وصلنا الصبح احنا للبصره. سجاد قال انا ما اشتهي بصراحة. صحيح. استاذ علي اصلا كان نايم خطيه. اي نريد ينام. عندنا استاذ مصطفى واحد تعرفونه غني عن التعريف، ابد ما يشتهي. الولد جاب كيلو؟ جاب لنا كيلو قمر عرب. لا مو كيلو، تقريبا يعني نص كيلو قمر عرب ومربى وما ادري شنو هاي السوالف ترتيبات. بالبداية عندنا منتظر المصور اللي ما طلع وجهه قضى البيض. حتى بالبيت قال ما لحق ليه؟ انه طبلنا على القمر يا بطل مجال انت شنو؟ يعني استاذ علي. استاذ علي خطير، رجال نايم عنده شقيقه. هي ترى الشقيقة صارت في من ورا القمر. ترى نص كيلو قمر ومربى على 6 سنين، نص كيلو قمر ومربى على 6 نفرات، 6 زلم، الموضوع كلش طبيعي. يعني شنو غريب؟ والله انت خلصت لك 3 صمونات، شكلت بيهن زيتون وانت بس هو الصمون كان طيب. 3 صمونات ايضا شكلت بيهن زين، بس منتظر خطيه ما اكل صمون، قام ياكل بلا خبز. نرجع. مصطفى. ايضا. خلي المايك يمك استاذ علي. ان شاء الله. شو اسولف وانت سالفتي؟ الله، عيده عيده مرة ثانية. دتشي. تعرف كل السوالف؟ هسه مالي ما اقدر اسلك، الاستاذ موجود. يضرب بس. مصور راتبه. باوع باوع، اقول لك على شغله صار منتظر. محبة بي انت سر. اي والله هذا منتظر، والله العظيم بي شغله. احس وراها الشغلة تشوتك. اتوقع يعني. هو ذكرت المايك وذكرت القاعدين. خوش ولد. والله؟ اي والله. ها من قلبك؟ لا ما اتوقع. الله. ها مو مالتنا انا وياك. الف عافية. ما نلاقيها انت. طبعا جينا حتى تاخذ لنا شوية أكلة دسمة. نطلط. طيبة والله. بس شنو هم جابوا ظني شايف هاي الحال لازم منتظر بعد ما مصطفى منتظر. تموت على البارحة اليوم الورقة قبل ما شافت بالشارع. ولا راح تتصرف. اخر مرة شفتها انا قبل سنة. بس اخذها من عندك. وانا بقى والله صرفت. حداك نفس هذيك المرة شفتها؟ والله صرفتها خليت بنزين يوم من عندها 5000 على البنزين. والله كذا. والله 5000 على البنزين؟ اي والله. بعدين انا صرفتها بالكاظمية البارحة، اشتريت رصيد فعلت نت حتى بث لكم انتم ما عندكم. شكرا شكرا على حسون، ما ندري احنا بدونك والله العظيم، يعني نعيش تجربه صعبة بدونك. بعد ما حاجة نحكي كرم اهل البصرة. هاي استاذ علي. مش يمنا نسوي مشترك ويا ابواب. علاوي كرم اهل البصرة. كرم اهل الوصفة ما ينوصف. بعد ما خلصنا زين غدينا للمحاضرة مال الولد لأن الأستاذ علي بده. ياخذ محاضرة ولد. يلا بس والله الصراحة كان الاكل كلش مضبوط الحمد لله، يعني طيب وكرم على البصرة بعد ما نقدر نحكي. فشبابنا هسه نصعد تصوير استاذ علي، فخليكم ويانا بال vlog. يعني اكثر المدرسين انا دا الاحظ واكثر الطلاب انه تخبص نفسها بالمسائل والكلاميات. حتى بعض المدرسين يعرفون الكلاميات على الطالب. بابا الدرجة الوزارية هنا، هاي هنا الدرجة، هاي سهلات ملخص قوانين تطلع قبل. الدرجة الوزارية بس هناك شنو تبقى؟ فلازم نعرف ان البطارية او البطارية منفصلة او متصلة. طبعا حاليا قاعدين بالمطعم، ف دا اصمم reels للانستغرام، بس الوضعية تعبانة كلش. طبعا والله جينا للكورنيش بس حتى نرقص والله العظيم، زين لان بدي اشوف شنو الاجواء، بس هي مبينة فول. احنا ندعم باكر في الملعب نقبط، احنا مؤازرين المنتخب، والمنتخب ان شاء الله باكر فايز، فايز بكل وسيلة. طبعا هنا سجاد شو تريد حبيبي؟ القهوة حلوة. اقول لك شو اسوي بالقهوة الحلوة انت موجود؟ صب حبيبي صب اربعة. شلون قاعدة لطيفة؟ وين انا بالبصرة؟ وي وي وي. طبعا والله العظيم فد متونسين والله العظيم. عم البصرة ايه تونس، البصرة تونس والله العظيم. ها؟ كنا واحدة منها مال كبار ماكو. لا يريد هاي اللعبة يا شباب. بس باعوا هذا ايش قد يفحط. عم باوي متونسين والله، هنا حتى الجال متونسين. ما تعرف شنو الموضوع. طبعا الاجواء هنا ما اسولف لكم شنو الاجواء، عالمية والله العظيم، صدق اجواء عالمية. عم البصرة هي بعد. هنا الشباب بعد شلون القعدة. ما الله وديك يا طيب. دباعو جبت قهوة زين. وعلي ما عندي لك وعلي. طبعا اللي هنا وصلنا نهاية ال vlog، شكرا لان انت حضرت ال vlog للنهاية. لا تنسون ال like والاشتراك لان راح تنزل لكم فلوقات بالايام الجاية كلش قوية. يلا bye bye، تشوفونا بال vlog الجاي.